وحده على وحده ميبر نياح من متوقفه شقف عليك من الصباح، من متوقفه شقف عليك من الصباح. حتى الرازقي كان هناك في شوك الشام. الأمطار هناك تكاد أن تكون قطراتها ملتهبة، وذرات الهواء لا يستسيغها حتى الغرق، حتى الطرق بغيرك أراها منخسفة، والقطارات حينما أراها تسير ولا من منتظر هناك أتوقعها تسير على أضلعي، والعجلات المتوقفة على جانبي الطريق أراها منهكة لما رأت من حسرات المسافرين. لا زلت أشد جراحاتي بعكازي المتعبة. أنا قادم إليك، أظنك افتقدتني جدا، هكذا تقول دموع والدتي ونبرات صوت والدي الشجي. فاطمئن، سأتيك على متن أول ذرة من ذرات الرياح الذاهبة لملامسة جرحك. عباس الشكري. على شباك شوفك حاسد البرد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخذ أجمل ترحيب بأخوتي الشعراء مدينتنا الثانية مدينة القاسم المقدسة وأهلا وسهلا بكم. أبديها إلى من تستحق البنت والدتي. يما نصيحا حيل، يما نصيحا حيل ويفكت الباب، ولو أمه مو بالحوش المن بعد طاب. يما نصيحا حيل ويفكت الباب، ولو أمه مو بالحوش المن بعد طاب. وذبحوني ذبحوني ذبح النوق ما جبلوني، ذبحوني ذبحوني ذبح النوق ما جبلوني، ويا وسف ربع حبال من شتفوني. وخل يرد خل يرد ملك الموت لا يدنى لي، روحي وبقت بهواي مو روحي بيه. وان خاني مرة بضيج كون الوجع بيك، يمكن براق اجتاز من اركض عليك. ان خاني مرة بضيج كون الوجع بيك، يمكن براق اجتاز من اركض عليك. وصفصافه صفصافه شفت الطير لم عش بيها، قلبه وقلت معيوف طير عليها. وبيوسف لقيت البير مو هو بالبير، والاخوة يكرهوه لازم النبي يصير. وعذق النخل عذق النخل ظليت ما ينحكي الصار، عذق النخل ظليت ما ينحكي الصار، من الدمر حاشاه وشمروني للنار. بسطت خالد حمودي بسطت روح بسوق سعر بسعر ماي، بلكي الله مرة تصير ويعامل هواي. بسطت روح بسوق سعر بسعر ماي، بلكي الله مرة تصير ويعامل هواي. عامل علي وقال ليش السعر غال؟ قلت له انا ابيع بشوف مو الا بالمال. الله الله الله. القصيدة صرت مثل القفل مضمام الإعزاز، وصرت قاصل خيالك والتصاوير، صرت وياك ساتر والعدا الناس، اللي هو الخاين ألوح بلا نواضير. اشتهيت الماي عمدا حتى صليك، وشرب الكاس منك لو تصب جير. واحكي وياك ساكت لا يحسون ناسك والحمام اللي يمك يطير. واحكي وياك ساكت لا يحسون ناسك والحمام اللي يمك يطير. صرت وياك عالم والجهل زاد بيك، تقول مطره وحطت ببير. درت وياك بابي وخلقي والروح، وعلى شوفك احس دلبي تعابير. الناس على الصور دمعات هتطيح، بس انا بجيت على البزامير. الناس على الصور دمعات هتطيح، بس انا بجيت على البسامير. شنو البيك حتى تقارنه وياي؟ يفوز اصغر جروح على النواعير. القصب بالصوت اترف من وجه ماي، واذا جير على راسه من المقاوير. من بيك تقيسه خاسر فايز اليوم، ما يخسر صقر عاشر زرازير. فحل النخل وحده وحده يكفي بستان، وزلمه وما اهم كثر القوارير. انا وياك شجرة شجرة معوزه للماي، وتحك خشومها علي المناشير. الله. انا وياك شجرة شجرة معوزه للماي، وتحك خشومها علي المناشير. انا وياك شجرة معوزه للماي، وتحك خشومها علي المناشير. وضميتك ضميتك ذخر لسنين ما فات، وش فاده للكهف ضم الدنانير. ضميتك ضميتك ذخر لسنين ما فات، وش فاده للكهف ضم الدنانير. انا احرص عليك من الغم بيك، واخاف عليك حتى من النواطير. واخيرا صارت عندي حاجة كل احنا حبيبي قبل الاخير حياك، هذا بيت مال النبي، هاي شلون؟ القصة. انا دخل الامام العباس ما يخالف، هذا اكو واحد قبل هذا العصر من 4. هذا اكو واحد متواعد يشوف صاحبته من 5 العصر، فهو خطيه بالكوفة جاب 4 العصر قاعد الثاني على ما يفرق بالوقت، خاف تطلع قبل 5، فقعد 4 5 6 7 صاح الاذان مال المغرب وما اجى. فلسان حاله يقول ثانية وانا الروح تتلهوج بنار، وكل الجرب يعقوب ويا العصر صار. بس خاف انت هذا. ثانية وانا الروح تتلهوج بنار، وكل الجرب يعقوب ويا العصر صار. الله. وصارت عندي حاجة كل احنا غير اهل البيت ما نسوى فلسيه نكون واقعيين. فاني قصدت الامام العباس، قصدت الامام العباس قبل لا اطلع منه اجى ببالي بيت تحاكي بيه الامام العباس، قلت له مو يمك مو يمك من بعيد ادعو وتحلها هالمرة، ليش ببالك يا الله حبيبي الله.